موقع رائع يمكن أن تستفيد بالبث المباشر من خلال يعني اليوتيوب، لينكد لاين أو تويتش أو فيسبوك. إخواني أخواتي، يعني فقط ب يعني كليك واحدة يمكن أن تعمل بث مباشر وبطريقة احترافية جدا. موقع ميلو أب يعني موقع رهيب، موقع جميل جدا، وايضا لديه خاصية مجانية وخاصيات مدفوعة. اخواني اخواتي، وهذا ما يميز الموقع. حسنا، متى تتواجد مثلا في هذا الموقع؟ تجد مثل كما شاهد هنا بث مباشر، تجد هنا دردشة مباشر من خلال يعني ستريم شات. يمكنك ان تقوم بعمل يعني دردشة بشكل مباشر من خلال هذا الموقع. يمكن ان تقوم بدردشة يعني ثلاثية باستعمال يعني ثلاث فيديو من خلال هذا الموقع. فقط تقوم بعمل يعني لايف، ثم بعد ذلك من خلال احد المنصات التي تريدها. وايضا جيم في الموقع يمكن ان تعمل يعني اشكال متنوعه من خلال يعني اللايف ثلاثي على هذا الشكل كما صار هنا، او يمكنك تختار الاشكال التي تريدها. اخواني اخواتي، وايضا لديك هنا دردشه يعني حيه في هذا المكان. ويمكنك ان يعني ان تقوم يعني بعمل بث مباشر في ثلاث منصات: فيسبوك، يوتيوب، لينكدين، ايضا او تويتش بشكل بسيط. ايضا لديك هنا يعني يعني 5 كليك اند يو ار لايف سامبل. يمكنك من خلال خمسة مراحل يمكنك ان تقوم ببث مباشر. ايضا لديك يعني دون مشاكل في القطاع الى غير ذلك. يعني يعني اربعة بلاتفورم سم تايم يمكنك يعني وضع اربعة اشخاص في اللايف. اخواني اخواتي الى غير ذلك. ايضا هنا الخصائص المتميزة في هذا الموقع: لديك هنا ملتي ستريم من خلال يعني كما قلت لكم من خلال جو لايف فيسبوك. لديك ايضا يوتيوب، لديك ايضا تويتش، لديك ايضا لينكدين، ايضا ذي سنتين. في نفس الوقت اخواني اخواتي يمكنك عمل مباشر في ثلاث منصات بشكل يعني في نفس الوقت. اخواني اخواتي، دون الحاجة الى ان تذهب الى منصة اخرى. بالنسبة لسرعة يعني البث المباشر هي كبيرة جدا. أيضا لديك أشكال يمكنك أن تضعها، سواء اللوغو، سواء مثلا وير لايف، سواء يعني صورة أو غير ذلك في يعني من خلال اللايف على هذه الشكلة. أيضا يمكنك يعني ريكوردر، يمكنك أيضا تسجيل كل الفيديو الذي تريده. إخواني أخواتي، ايضا كما قلت لكم يعني اخواني اخواتي، يدعم فيسبوك، يوتيوب، لينكدين، ايضا تويتش. ايضا بالنسبه ايضا بالنسبه للبريس الخاص مثلا بهذه الخدمه يقدم لك البريس يعني لديك في الشهر، لديك ايضا في السنه على حسب يعني الطريقه التي تريدها. بالنسبه للخطه المجانيه اخواني اخواتي، لديك هنا ستريم ليميتيد، لديك اي بي واحد كويست ليميتيد بيرد، يعني يمكنك هنا عمل فقط بمباشر واحد. يمكنك هنا يعني يعني واتشر مارك. بالنسبة للخطة البرو اخواني اخواتي، كل المميزات الخاصة باللايف، الفي اي بي سيبور مثلا فول اتش دي ار 4800 بيكسل، لديك يعني 6 كويست اخواني اخواتي، لديك ايضا 105 ميجا بايت لمس ابلود ميديا فيل. ايضا لديك الخطة هنا الخطة المدفوعة، يمكنك ان تستثمر في ذلك في يعني 12.15 في يعني في الشهر. اخواني اخواتي، تقريبا هذا يعني تقريبا هذه الميزانية الخاصة يعني بالخطة المجانية وايضا الخطة المدفوعة. بالنسبة ايضا بعض المعلومات الخاصة بهذا الموقع، تقريبا هناك ايضا من خلال ايضا الابوت اين تتواجد مثلا هذه الشركه. هي شركه يعني يعني ستريم، اسمها يعني ستريم لابس. اخواني اخواتي، هنا اهم المميزات الخاصه بالشركه الى غير ذلك. ايضا لديهم اجر ريفلي. اخواني اخواتي، اذا اردت مثلا دعوه اشخاص اخرين من خلال الربح من خلال الافليز، اخواني اخواتي يمكنك التعبئه من خلال هنا.
ايضا تأخذ مثلا اللاين الخاص يعني سين انفيتي، اذا اردت مثلا ارسال الانفيتاسيون الى اشخاص اخرين. لديك يعني من خلال يعني دو داي، هذيك دو داي برو اند يوزر سيت داي برو الى غير ذلك. اخواني اخواتي من الميزات الخاصة بالعفريت، ممكن ممارسة الفريق من خلال يعني السبور. ايضا لديك هنا دعم، يعني تقريبا جنرال الدعم من خلال اهم الدعم الذي تريد من خلال السبور اخواني اخواتي. ايضا لديك ميلو برو هذا هو الاحترافي اخواني اخواتي. يمكن ان تقوم بشراء من خلال هذا المكان، من خلال يعني يكون لديك كافة المميزات من خلال يعني ميلو برو اخواني اخواتي. هي الحكم لديك هنا في 15 دولار في الشهر. لديك ايضا في السنة، يمكنك هنا في السنة اخواني اخواتي. حسن، هذا نرجع مثلا الى الموقع، نذهب مثلا الى حسن نذهب مثلا الى تي ميلون فري. يمكنك من خلال يعني تري ميلون فري، يمكنك اما تقوم بالدخول من سيجن اب من خلال الفيسبوك، من خلال اليوتيوب، من خلال انكلود، من خلال يعني تويتش، من خلال يعني هنا يعني جوجل ماب. يمكنك الضغط مثلا في هذا المكان، ونقوم نحن بالدخول من خلال الفيسبوك الخاص بنا اخوان اخواتي بطريقة البسيطة او بالطريقة المعتادة اخوان اخواتي. تسمح يعني بمرور يعني مرور من يعني من تسجيل الدخول الى الفيسبوك الخاص بك، لكي تقوم يعني بالدخول. ثم بعد ذلك سيتم توجيهنا بشكل مباشر الى الميرور برو اخواني اخواتي. في هذا هو الشكل العام يعني اللايف. هنا اهم تعليمات التي تريدها من خلال يعني اروي مارك ويب مارك، اذا كانت لديك يعني الويب كاميرا اخواني اخواتي. حسنا، ان كانت لديك ويب كاميرا، يمكنك ان تقوم باستعمال يعني يعني الميرون في هذا المكان. على العموم، ما تجد مثلا في يعني في هذا المكان، اذا اردت مثلا وضع اللايف اخواني اخوتي، سنحتاج مثلا الى تشغيل الكاميرا اخواني اخوتي. حسب بحكم لدينا بطبيعة الحال لن نستطيع ذلك. من هنا يمكنك مثلا هنا وضع مثلا الاوديو، هنا مثلا ايتشو مثلا الاوديو الى غير ذلك اخواني اخواتي. هنا الكاميرا الخاصة مثلا بك، يجب ان تقوم يعني بتيريزاسيون من خلال الكاميرا الخاصة بك. ايضا لديك هنا تشير سكرين هنا يعني تشير سكرين، اذا اردت مثلا عمل تشير سكرين احد الفيديو الذي تريد من خلاله بارتاجي من خلال يعني الفيسبوك الخاص بك، مثلا عبر الابليكاسيون او عبر مثلا جوجل شروم اخواني اخواتي. على حسب الخاصية التي تريدها على هذا الشكل أو على هذا الشكل. تريد مثلا إظهار كافة الحاسوب الخاص بك، أو فقط تريد مثلا إظهار فقط جزء من يعني فقط جزء من الحاسوب إخواني أخواتي. حسن، ايضا يمكنكم من خلال المكان عمل يعني بوز. ايضا هنا مثلا شات، يمكنك هنا في الدردشه في هذا المكان تسجل مثلا هنا الدردشه اخواني اخواتي، يعني في هذا المكان بريفيت مثلا شات او مثلا ستريم شات. لما تقوم بالمباشر ستسجل مثلا الشات في هذا المكان. ايضا فيل ديكرون، هنا اللوغو، إذا أردت مثلا وضع اللوغو خاص مثلا بك في هذا المكان، إذا أردت مثلا وضع اللوغو إلى غير ذلك، يمكنك وضعه هنا. أيضا لديك هنا مثلا بانر، إذا أردت مثلا وضع أي بانر تريده في هذا المكان إخواني أخواتي. أيضا بالإضافة إلى ذلك لديك يعني تريكر، هذه الخاصية يمكنك وضع مثلا هنا اي شيء مثلا تريد كتابة اي شيء في هذا المكان، مثلا في هذا السطر اخواني اخواتي، يمكن ان تضعه مثلا هكا. يمكن كتابة ايضا لديك هنا فيديو، اذا مثلا هنا شكل الفيديو الذي تريد مثلا وضعه. هنا الاشكال الاهم اشكال المتواجدة اخواني اخواتي، دقيقة حتى يتم ظهور الاشكال. يعني هنا ستظهر مثلا خلفية التي ستظهر في الستريم اخواني اخواتي وانتم في اللايف.
أيضا يمكنك مثلا تختار الخلفية التي تريدها، أو مثلا الانطلاقة التي تريده، مثلا 30 ثانية، مثلا 24، 19 إلى غير ذلك، قبل انطلاقة اللايف إخواني أخواتي، على حسب مثلا الشكل الذي تريده. ايضا تقريبا هذا كل شيء اخواني اخواتي، مثلا خاص مثلا هنا مثلا هنا تشو ستريم، هنا مثلا انفيتي جويست، هنا اهم اذا انت مثلا دعوت اشخاص تقوم بالكوبي هذا اللينك، ثم بعد تعطيه مثلا الاشخاص مثلا هذا هو الخاص مثلا باللايف اخواني اخواتي، هذا الخاص باللايف. ايضا هنا مثلا أهم مثلا تشاهد إذا مثلا إضافة أي مثلا أشياء أخرى من خلال يعني يوتيوب لينك أكونت، مثلا إدارة مثلا عمل يعني بارطاج من خلال يوتيوب، من خلال يعني فيسبوك، من خلال أيضا لينكد إخواني أخواتي. أيضا هنا مثلا جو لايف، هنا مثلا استخدام مثلا لايف بشكل مباشر إخواني أخواتي بشكل بسيط. ويمكن أيضا خلال في هذا المكان سجل مثلا هنا أهم الخصائص المتواجدة في هذا الموقع، الذي مثلا هنا خاص بالريفلي إخواني أخواتي، كما أخبرتكم سابقا. تجد هنا في الريفلي إخواني أخواتي قد تجد يعني هنا تاخذ مثلا الكوبي الريفلي، أو مثلا خلال تشير يعني تشير فيسبوك أو تشير تويتر، تاخذ هذا الرابط الخاص بك. تجد في هذا المكان تقوم بدعوة الأشخاص الخاصين بك إخواني أخواتي. لديك مثلا واحد ستريم، يمكن إيجاد برو، يمكنك الحصول على امتيازات أخرى من خلال الموقع إخواني أخواتي. حسنا، أيضا لديك مثلا هنا هنا مثلا أهم الأشياء الخاصة مثلا الخاصة بالفيديو إخواني أخواتي. هنا البيلينج، أهم الفواتير الذي متواجد في هذا المكان. لديك خاص بهذا بقى تضع مثلا أي رسالة تريد مثلا البلاتفورم مهم، يمكنك أن تقوم بعمل يعني السمح يعني او الدخول من خلال اليوتيوب، دخول في فيسبوك الى غير ذلك اخواني اخواتي. هذا كل شيء تقريبا نرجع مثلا الاستوديو متوجه بهذا الشكل. يمكنك من خلال الوي مثلا من خلال يعني النكس، هنا اهم التعليمات المتوجهه عبر هذا الموقع كما تشاهد هنا اخواني اخواتي. يعني بطريقه بسيطه يمكنك ان تعمل بث مباشر، وايضا يمكن ان تقوم يعني فينيش ابلود. هذا كل شيء اخواني اخواتي خاص يعني ميلو، يعني استوديو ميلو، يعني ميلو برو. يمكنك عمل بث مباشر بطريقة بسيطة اخواني اخواتي، دون الحاجة الى استعمال برامج او استعمال اشياء اخرى فيها المشاكل، وايضا فيها كل شيء. تقريبا هنا عمل بث مباشر يكون عبر الكاميرا اخواني اخواتي فقط، يعني البث المباشر يكون عبر الكاميرا كما تشاهدون. يجب تشغيل الكاميرا، ثم ذلك يمكنك انفيتي مثلا اشخاص اخرين، يمكنك ان تعمل معهم يعني محادثة او غير ذلك اخواني اخواتي. هذا كل شيء خاص مثلا ب ميلو اب اخواني اخواتي. يعني بطريقة بسيطة يمكنك ان تقوم بعمل بث مباشر، وايضا آه، تقوم او اما دروس او غير ذلك اخواني اخواتي. هذا كل شيء خاص مثلا ميلو اب اخواني اخواتي. هذا يعني درس بسيط جدا حول ميلو اب، كيف تقوم بعمل بث مباشر من خلال اليوتيوب او فيسبوك بطريقة بسيطة اخواني اخواتي. نضربكم موعد في شرح قادم. عنكم الله.